وين مشى اللي قال سي سعيد؟ وينو اللي قال سي سعيد لهنا؟ سيدو هو سعيد معناتها ما نتمنوا شيء. انا سي سعيد من المنيح اللي انا ولد حومتي هذاك. توهم في جيبي 7000 قدرة الله، انا كان نلقى واحد نقول له هك. يشوف الشباب كيف هي بطاله بطاله بطاله، الراجل فينا عنده 5000. يعني مستعمرينك وسارقينك ودولة ما فيهاش رقابة. امي بايعه ذهبها باش نحضر كانت، وامي تبكي كي تبيع في ذهبها، عرفتني ماشي فما موت ولا فما باش نعيش. نقول تونس يا حرة وش فيكم ذرة، منك نتبرى نسكن الجبال، دللتك ياسر حبيتك ياسر وطلعتي تزرك كتير الكاسر. انا حومتي حيت ما نمشي لهاش انا تو ما عادش نجم عباد لساني كيفية باش نجم بوجهين. ثم يعني ناس في الدولة يخدموا ضد المواطن التونسي. وضع البارحة شاي نحبوا نخدموا ولا سايبونا خنقد. اي حاجة تهم التونسي في القوت اليومي نتاعو ما تلقاش فيها رقابة. عندي حلم انا باش يمشي، ما ثماش حلام يا صاحبي، ما ثماش حلام. بدموعنا دفنونا قليل الجهد يموت، اصحاب المال يما والفضة والياقوت، قتلونا يما ما خذاتنا الموت. وين مشى اللي قال سي سعيد؟ وينو اللي قال سي سعيد لهنا؟ سيدو هو سعيد معناتها ما نتمنوا شيء. انا سي سعيد من المنيح اللي انا ولد حومتي هذاك، ما نتمنوا شيء. يشوف الشباب كيف هي بطاله بطاله بطاله، الراجل فينا عنده 5000، ما فهم حد يمكن يا زوز تلفت وهذوما 2000 عندهم تلقاهم هذوما حتى 5000 ما ثماش. نادينا ما سمعونا، نادينا ما سمعونا، علينا بالصوت، هذوما اللي حكمونا ولا دنيا بخوت، سجانا كيف حبسونا بين اربع حيوت، حفارة يومها بغونا وبيدهم التابوت، بدموعنا دفنونا، بدموعنا دفنونا قليل الجهد يموت، اصحاب المال يما والفضة والياقوت، قتلونا يما ما خذاتنا الموت. الشباب مش يعاني كهاوي اكثر من معاناتنا، شوفونا خدم نحبوا نخدم، ما طالبين حد شيء، نحبوا نخدموا ولا سايبونا خنقد. هكاوي انا تو عندي 3 شهور رجعوني، يعني شديت في البحر رجعوني، انا رجعت من السفر، انا امي بايعه ذهبها باش نحرق يعني. ايوا عباد مسالم معاها اش نعمل يعني؟ انا حومتي حيت ما نمشي لهاش انا تو. هاني في صالين كيري ما عادش نجم عباد لساني كيفية باش نجم بوجهين. توهم في جيبي 7000 قدرة الله، انا كان نلقى واحد نقول له هك. كلم فيك هاوني البنية ريتها كانت في الجامعة، هذه بلاد. نقول تونس، نقول تونس يا حرة وش فيكم ذرة، منك نتبرى نسكن الجبال، دللتك ياسر دللتك ياسر حبيتك ياسر وطلعتي تزرك كتير الكاسر. 5 في العيلة اخوكم، 5 في العيلة عايش في حيرة، اخوكم بطال. ومشيت للعمدة واعطاني خدمة في راس الزنقة نربط البغال اللي هي الحظيرة، الخدمة وفات خذتها البنات قعدوا شيخات في كازونات، ومشيت للبركة جيت سقاط تشد فرقة تمشي باك. وامي ذهبها باعت، وامي تبكي كي تبيع في ذهبها، عرفتني ماشي فما موت ولا فما باش نعيش، وكان ولدي راجل تو يعمل فلوس ويهبط تو يعوض لي. اي ومن بعد هكا باعت ذهبها، هاني رجعت انا اموري طيبة تو، فرانك لا دور ولا ماكس خديتي انا كهاو. 100 فرنك اللي عاملها الدولة معناها باش يعاونوا بها الدولة كي تفوت قيمة 50 دينار قاضية يخصوا لك 100 فرنك. هما لهنا الحاجات الأساسية يعطوك يبدو موجودين كل حاجتين يحطوا لك فيهم 100 فرنك ينحوها لك، وتاخذش دبوزة ماء ينحوا لك عليها 100 فرنك، ويزيد يمد لك تيكية. يعني مستعمرينك وسارقينك ودولة ما فيهاش رقابة. 600,000 خدمة مش تعطينيش 500 باش نمشي بالماريون من 7 ل7 يعطيني 500,000. كلب عصا عنده وانا مانيش كلب عصا، اعطيني خدمة 609 سوايع تو نخدم. وشكون ما يخدمش فينا لهنا؟ تو الكل تخدم. تو فما واحد فيهم هذوما تو اللي هابطة هذه الكل هابطة تحوس ولا الله اعلم، ولا ماشي تدور ولا ماشي تتلهمق عباد ولا اش بيه. اي بشر اعطيه خدمة نتاع 600,000 تو يخدم. تو فما خدم وقلنا ليه نحن عليه واحد ولا يخير في الموت، معناتها risque 70% باش نموت و30% باش نعيش، نجم نعيش ونجم باش نعمل شوية فلوس ونجم ما نعملهاش الفلوس، نجم ما نعمل ايه. ثم يعني ناس في الدولة يخدموا ضد المواطن التونسي، يخدموا ضده المواطن التونسي، ما همش قاعدين يخدموا في مصالح الشعب التونسي. أي حاجة تهم التونسي في القوت اليومي نتاعو ما تلقاش فيها رقابة. عندي حلم انا باش يمشي، ما ثماش احلام يا صاحبي، ما ثماش احلام. احلام من وقتاش حلمنا نحن؟ ما نحلموش باش ما ثماش كيف باش نحلم يا صاحبي؟ نرقد عليه نفيق فيها يعني. غير نرقد نفيق الصباح نفس الموضوع، قهوة ما ثماش باش تلوج على خدمة، ما ثماش خدم.